نقطات تطوان تبتعد جولة بعد أخرى عن دائرة المنافسة على لقب الدوري المغربي الممتاز، على اعتبار أن التطوانيين خسروا بعض اللقاءات. فعلا تطوان التي خسرت 8 مباريات مقابل 10 انتصارات و7 واصل الأندية من طرف مسؤولي بعض الأندية لتأجيل الجولة 27 لإجراء المباريات المؤجلة، وبالتالي هنا حصول مبدأ تكافؤ الفرص في ال4 جولات المتبقية. ولكن الجامعة الملكية المغربية كانت حاسمة في قرارها بإجراء الجولة 27 والكرة جول. ضاع الهدف، والتسديدة التالية بعد ذلك، لكن يونس بالخضر هو الذي ينقذ المغرب التطواني من هدف المحقق. المهدي النغمي هو صاحب الفرصة الماضية، ويونس بالخضر فعلا يبعد الخطر. هذه أبرز فرصة مع بداية المباراة لفائدة فريق الجيش الملكي. مشاهدينا الكرام، تبعد الكرة إلى التماس، هذا هو المهدي النغمي صاحب أبرز تهديد. شوف الإعادة، حمزة حجي يرفع كرة، زوير والشن كان في صراع مع محمد اليوسفي، وبعد ذلك متابعة للكرة الثانية. ممتاز يونس بالخضر على الخط تماما، ينقذ الموقف وينقذ المغرب التطواني من هدف محقق بعدما استسلم وانهزم تماما الحارس محمد اليوسفي. إذا هذه أول فرصة حقيقية للتهديف لفائدة فريق الجيش الملكي، وإعادة الكرة من والمتابعة بالراس من طرف الدفاع، عودة كل اللاعبين التطوانيين للخلف. نبقى مع دي كرة لفائدة فريق الجيش الملكي، انطلاقة في هذا المرتد الهجومي للعساكر. ياسين الكحل، يا سلام على المراوغة، ياسين الكحل يرفع كرة جميلة جدا. ياسين عملية وفكرة رائعة. ياسين الكحل هنا حاول مباغتة يونس الحواصي بعد فاصل ماري. شوف الإعادة، شوف كيف تجاوز يوسف أنور وكذلك أناس عزيم. لمسة فنية رائعة من اللاعب ياسين الكحل. بعد ذلك سدد الكرة شاب بين الحارس ياسين الحواصي متقدم بعض الشيء. الفكرة كانت ممتازة، ولكن أيضا ردة فعل كانت في محلها وحاضرة. قلت الفتح الرباطي هو المتصدر الجديد للبطولة الوطنية، وطبعا تسألنا بمقدور الفتح الرباطي أن يحافظ على الصدارة، أن يحافظ على الزعامة للدوري المغربي الممتاز. هذه كرة أمامية للتطوانيين، تطوان تتحرك في هذه اللحظات. هذه فرصة جول. فعل ياسين الكحل بعد المحاولة الأولى والثانية، هذه الثالثة الثابتة. ياسين باليسرى، نعم يازم الحارس ياسين الحواصي، وفرحة بعد العشرات من أنصار المغرب التطواني. يفعل تطوان ويفتتح باب التهديف في الدقيقة 29 من عمر هذه المواجهة. 1-0. ياسين الكحل والمسجل، نعم سيرخيو لوبيرا. ينظر للساعة، لازال وقت مبكر. إذا تطوان من ثالث فرصة حقيقية تسجل الهدف الأول عن طريق اللاعب ياسين الكحل. هذه الإعادة، هذه اللمسة الماضية، شوف العمل الكبير في الكرة الماضية. بعد ذلك التسديد بهذه الصورة، نعم، وياسين الكحل فعلا ركز كفاية ليسمى الحارس ياسين الحواصلي في هذه اللحظات. دور كبير قام به طاطو على الجهة الجزاء. أيضا زوير أوشن اللاعب المختص في الضربات الرأسية. 33 دقيقة. هل يفعل فريق الجيش الملكي؟ عبد الرحيم الشكير وراء هذه الكرة، والحكم محمد بلوط يأمر بإعطاء الأمتار القانونية في هذه الأثناء. إذا سنتابع هذه الكرة لفائدة فريق الجيش الملكي. إذا الكل يترقب هذه الكرة للعساكر. الشكير، ما أروع الهدف يا عبد الرحيم الشكير. نعم، هدف غاية في الروعة لعبد الرحيم الشكير من كرة ثابتة يهزم الحارس محمد اليوسفي. سنتابع الإعادة. روعة هذا الهدف يا عبد الرحيم الشكير. هكذا تعودنا مشاهدة أهداف عبد الرحيم الشكير من كرات ثابتة. سنتابع الإعادة. هذه الأهداف اللي تأتي من الزعيم عبد الرحيم الشكير بتسديدة مركزة يهزم به الحارس
الحارس محمد اليوسفي. رائعة جدا طريقة رفع الكرة على الجدار تستقر في الشباك. الزعيم ينتفض والزعيم يرد والزعيم يعادل النتيجة، والتطوانيون لم يهنأوا بتقدمهم لأن فيديا مابيدي هو الذي قطع الطريق أمام مصطفى اليوسفي. الشيخي مرة أخرى يستلم الكرة مع يوسف أنور، عملية ثنائية. الشيخي يدخل بالكرة وسط الميدان، شاكير تبادل كروي جميل بين عناصر الجيش الملكي. هذه فرصة الثاني الثاني عن طريق المهدي النغمي. الجيش الملكي يقلب الطاولة على التطوانيين بعدما كان منازما. هو يتقدم مع هذا اللاعب السعيد بتمديد عقد رفقة الزعيم. يعود مرة أخرى ليسجل في هذه المباراة بعد هدف عن رحيم الشاكير. جاء الدور عليك يا النغمي، جاء الدور يا النغمي، وافرح افرح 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 يا عبد الملك العزيز. لكن هناك شوط ثاني في الانتظار. يا سلام على التمريرة، يا سلام على التمريرة يا شاكير. أنت نجم الجيش في هذه المباراة، سجلت هدفا وصنعت هدفا. شوف لاسيت، شوف الباس، شوف التمريرة البينية. النغمي هنا بلمسة، وإن كانت الزاوية صعبة نوعا ما رغم أن يوسف إغلاق المجال، لكن يسدد في الدوسيام بوتو في القائمة الثانية. نعم قلت لكم بأن الجيش لما سجل هدف التعادل انتعش. جيش اكثر تركيز، الجيش اكثر خطوره. شوف هنا مناوره جميله من اللاعب يوسف انور، انطلاقه عرضيه فرصه الهدف الثالث القناص، الهداف الماكر المهدي النغمي يعود مرة أخرى ليهدف ليسجل في مرمى التطوانيين. ردوا بالكم من المهدي النغمي، ما رحمهمش المهدي النغمي. خطأ لا يغتفر من دفاع المغرب التطواني، والرحمة هنا لم تكن من المهدي النغمي. لم يرحموا في الكرة الماضية. الخطأ يكلفهم هدف، والجيش الملكي يوسع الفارق في توقيت مهم جدا. شوف يوسف انور لعبها لمصطفى اليوسفي، 3 لمسات جاءت بالهدف. خطا فادح، خطا فادح في التغطيه من دفاع فريق المغرب التطواني. ماذا فعلت يا بالخضر؟ ماذا فعلت يا بالخضر؟ هذه هديه من بالخضر حتى للمهدي النغمي، والثالث لفريق الجيش الملكي في الوقت المحتسب بدل الضايع. يوم الاحد القادم مباراة مهمة ستكون منقولة عبر قنوات بين سبورتس. اللقاء الذي سيجمع بين الوداد الرياضي وفريق المولودية الوجدية. مباراة ممنوع فيها الهزيمة، لا بالنسبة للوداد الباحث عن اللقب ولا بالنسبة للوجدي. فرصة الرابع هو للعساكر. بوشعيب السفياني نعم يفعل اللاعب البديل ويدون الهدف الرابع. هذا البديل الذي راهنت عليه عبد الملك العزيز ياتي بالهدف الرابع لفريق الجيش الملكي بعد فراغ واضح في دفاعات المغرب التطواني. مهرجان العساكر متواصل في هذه المباراة، هو البديل. شوف الإعادة، لمسة جميلة بن عريف والمتابعة من المهدي النغمي. يمشي النغمي، يهرب النغمي إلى وكورتو في القائمة، المتابعة مثالية. بوشعيب السفياني حتى في الشباك التطوانية، رباعية عسكرية في المرمى التطوانية. هنا ببلفدير العساكر يضربون بقوة. هذا هو هدف بوشعيب السفياني، البديل الذي دخل بعد لحظات او قبل لحظات نعم يفعل ويسجل الهدف الرابع. تغييرات موفقة من جانب عبد الملك العزيز، لانه من صنع الهدف الرابع ومن البدلاء. بينما هناك كرة تطوانية. زيد كروش، عملية 1-2 خطيرة دائما خطيرة. زيد كروش والهدف الثاني. المهرجان نستمتع معه في هذه المباراة. هدف ثاني للمغرب التطواني. المزيد من الاهداف في الدقائق القادمة. ياسين لكحل نعم وزيد كروش ومن معهم كذلك
هو سفيان يخلف، كلهم تقدموا في الهجمة الماضية وفي الكرة الماضية. نعم ياسين الكحل يسجل الثاني، ولا فعلا هو الهدف الشخصي الثاني للاعب ياسين. عمل كبير قام به زيد كروش. هنا عملية 1-2 ممتازة بين يخلف وزيد كروش. المتابعة بهذه الطريقة، نعم المتابعة بهذه الطريقة ممن سنشاهد الإعادة. زيد كروش حطها، والمتابعة من ياسين بالفعل في الشباك. استسلم تماما الحارس ياسين الحواصي. 4 أهداف مقابل هدفين، هدف ينعش التطوانيين في هذا إكراه، لأنه يعني فعلا ملعب تادلة بعشب اصطناعي وبسعة صغيرة جدا. تسديدة، فرصة، جول! يا بن عدي يا بن عدي، الكرة عدت يا بن عدي في الشباك التطوانية. بن عدي البديل يفعل في هذه اللحظات ويسجل الهدف الخامس. هذه كرة كانت في متناول الحارس محمد اليوسفي. كيف مرت عليك، كيف مرت عليك يا اليوسفي؟ بن عدي الشاب، بن عدي البديل، بن عدي الذي دخل قبل لحظات. كرة عدت المرمى وبالتالي تستقر في شباك مرمى محمد اليوسفي. خطأ فادح من محمد اليوسفي يكلف التطوانيين هدف خامس في استبار عسكري اليوم ببلفدير. شوف الاستلام، شوف التسديد، صاروخ اطلقه العساكر، صاروخ ارجو اطلقه العساكر، والكرة تستقر في الشباك التطوانية. 5 أهداف مقابل هدفين. حقك ان تفرح يا بن عدي، الاسم الذي يحظى